هذا زين، اخاف يقولون باع هذا. توضيح الطاوه، شنو وضعها؟ الطاوه هاي صفر تاج، صفر نقي هذا. والله صارت علينا تقريبا 625، يعني كل شيء ب 3000، باسطرمه، المخلمه، العروق، نشف لك. هاي بيض عيون حسب الطلب، يعني اكو زبون يطلب بيض عيون، يطلب بيض عيون فوقها لحم مثلا، فوقها دجاج، فوقها كبه. حلو معطل. حريقه. اكو عالم ما يتعلق، يقول لك هذا دين مال دبابات، ما شنو هاي السوالف، عدوى لوتي وحشيش ما شنو. حبيبي انت لا تعلق لي تقول لي هذا الدين ما شنو، بس باع عليه هسه يا لون يا مبين لونه واضح. هو اللحم باع. يغير. هسه هاي البيضة تغيرت اللون مالته، بعدها بيضة ما تغيرت، هياته قدامك. باع اللي يجي من طرفك انطيه صمونه، لا صمونه شنو؟ صمونه واحدة شنو طيب.